واخيرا اقوى خدعه فري فاير في التحديث الجديد، شي حاجة الهربه بحال ديما. هذه شي حاجة عاوتاني غتسطي بها بنادم. اول حاجة راه معروفة هاد البلاصة كاينه في الهانغار اللي كنديرو فيها glitch ديال النزول تحت الارض. كتجي لهاد البلاصة كتوقف بعدا هنا في الاول، عاد كتنقز. فاش كتنقز كتقدم من قدام بال analogue بشوية وكتنعس وكتخرج من ال rampe بالزربه وتدخل. هادشي كامل كديرو بالزربه. لاحظوا مع الفيديو ولاحظوا مع صوتي، ما غاديش تصدق لكم من الاول، ضروري كتحاولوا تحاولوا تحاولوا تتصدق لكم. ودخلوا غير patrouille وجربوها patrouille. خليكم مع اللقطات دابا، راه شي حاجة الهرب.